السلام عليكم الاخوان، نتمنوا كلشي يكون بخير وعلى خير. مرحبا بكم شباب في هذا الفيديو. فبالنسبه لهذا الفيديو ان شاء الله غادي يكون لاست فيديو في لا فورماسيون ديالنا، اللي بطبيعه الحال غادي نشرحوا اخر محور اللي هو هاو تو سكيل يور بيزنس. فالشباب غادي نطلب منكم تركزوا معايا مزيان في هذا الفيديو، لان بطبيعه الحال غادي يكون فقط كندوير اولا كنعطيكم بعض النصائح اللي ضروري خصك تطبقهم باش تسكيلي البيزنس ديالك. فالشباب قبل ما نبداو لا فيديو غادي نوريكم بالنسبه للدراري اللي باغيين يخدموا بالفي ام وير، غادي نوريك كيفاش غادي تخدموا. فهذا الفي ام وير والويندوز 10 راه بطبيعه الحال الدراري غادي يخليو لكم كاي ديال الفي ام وير الدراري اللي كيطلبوه منهم. فغادي تدخل فقط الفي ام وير بحال هكا، ضروري خصك دير داونلود الويندوز 10 اولا تقدر دير داونلود الويندوز 10. الفايل اللي غادي دير ليه داونلود راه الدراري غادي يخليو لك كيتسمى الاي اس او فايل. فغادي تمشي ديريكت، انت ما غاديش تلقى هاد اليوزرز، غتجي فقط الفايل نيو فيرتوال ماشين اللي هي هذه مزيان، غتخلي تيبكل وغتجي نيو. هنا في الاول غادي تكون هنا انت غدير انستاليت، يعني غتيليشارجيها بوحدك. نيكست هنا بطبيعه الحال غدير ويندوز 10 غتلقاها انت اوتوماتيكلي وغدير نيكست. هنا بطبيعه الحال غدير الفايل اللي كيف قلت لك ضروري خصك تدخلو هنا براوز وشوف انت فين حاطو. الا كنتي حاطو في البيرو راه غتختار بيرو دير نيكست وغتضغط عاوتاني نيكست. ما تبدل حتى شي حاجه. هنا غيطلع لك فينيش وها انت مزيان. بعد ما غيتاجوتا اليوزر ديالك ديريكت غادي تاجوتا هنا، عفوا شباب، ديريكت غادي تاجوتا اليوزر ديالك هنا. ف ليطاب اللي غادي ديرها قبل ما دير باور اون ديز فيرتوال ماشين، يعني باش تخدم الفيرتوال ماشين غتجي الايديت فيرتوال ماشين اللي هي هذه، وغادي تجي السي دي ان دي في دي. بطبيعه الحال انت غتلقاها هنا غدير يوز اي اس او فايل. فكيف قلت لكم الفايل سميتو اي اس او فايل. غتجي البراوز وغتختار الويندوز 10 مزيان، وغتجي النيتورك ادابتر. في الاول غادي تلقاها كاستم، انت غدير بريدجيت وغتكونشي على هذه غتورك اوكي، وديريكت غتورك باور غادي يخدم لك غيخدم لك الويندوز وغتكمل لك لي زيطاب بحال كتاجوتي في نيو يوزر في البيسي ديالك. فديك الساعه تقدر تخدم مزيان. شنو الفائده ديال هاد فيرتيال ماشين؟ تقدروا تخدموا به، يعني الدراري اللي باغيين يخدموا باي بال الكاش اللي انت فيه، سواء انت في موروكو راه كتخدم بيسي جديد يعني ماك ادر جديد. اما الاي بي راه كيفاش غادي نبدلوه، ضروري خصك تبارطاجي لا كونيكسيون من التليفون باش تخدم باي بي جديد، داكوغ، لان الاي بي ما كيتبدلش الا ما درتيش بارطاج من التليفون. تقدر تبدلو ولو من الروتور اللي عندك انت، ولكن يستحسن دائما تبارطاجي من التليفون باش تكون ضامن راسك، لان شي ويفيات شباب ما كيخليوكش تبدل اولا ما كيتبدلش الاي بي ديالك. فشباب نبداو على بركه الله. كيف قلت لكم شباب اليوم ان شاء الله غادي ندويو على اخر محور اولا اخر فيديو اللي هو هاو تو سكيل يور بيزنس. بطبيعه الحال هذا الفيديو فقط غادي ندويو وغادي نعطيكم بعض النصائح باش تقدر تسكيلي في البيزنس ديالك مزيان. فتبعوا معايا شباب مزيان. هاو تو امبروف يور بيزنس سكيل. اول حاجه غادي نشرحوا اشنو كتعني هاو تو امبروف يور بيزنس سكيلز. فهي باينه شباب، ولكن اشنو كنعني وهي انك غادي تطور من البيزنس ديالك. شوف يكذب عليك الكذاب يقول لك اي باي ماشي بيزنس، ديجيتال ماشي بيزنس. لا شباب، اي حاجه درتي عليها فوكس يعني ركزتي فيها غادي تكون بطبيعه الحال بيزنس. سواء درتي فوكس على الديجيتال خصك ضروري تسكيلي في الديجيتال، درتي هاي تيكيت يعني ضروري خصك تخصص في واحد الحاجه. ما يمكنش انت غادي تقول اجي نخدم اي باي ندير ايتسي وير. تقدر تخدم هادشي كامل، انت تخلط اسنس تخلط كلشي، ولكن مورا الوقت يعني مورا ما كتكتسب واحد التجربه ما يمكنش انت يلا بديتي غادي تبدا بهم كاملين. لا، وهذا هو الغلط اللي كيوقعوا فيه كاع الدراري اللي يلا باغيين يبداو. كيدخل اليوتيوب تعلم كذا تعلم كذا، يعني كيخلط كلشي ما كيبقى فيهم والو وكيضرب على كلشي. هذا هو الغلط شباب. يعني انت دير فوكس من الاول على واحد الحاجه، كتكري الاكونت ديالك من الاول. غادي تقول اجي هاد الاكونت غادي نخدم فيه ديجيتال، هاد الاكونت غادي نخدم فيه هاي تيكيت. فهمتيني دراري؟ فدائما دير فوكس على واحد الحاجه وراه ان شاء الله غادي تسكيلي في البيزنس ديالك. كيفاش غادي نسكيلي في البيزنس ديالي؟ انا غادي ندوي على اي باي. الدراري دابا الفرق بيني اولا بينك وبين واحد اخر، تقدر انت لا ميم ميثود كتكريوها بجوج، كتوارمي حتى الاكونت ديالك بتري اكتيف ليست، يعني تري اكتيف ليست عندك في الاكونت ديالك حتى هو تري اكتيف ليست، ولكن هو كيجيب 250 دولار وانت كتجيب 100 دولار. علاش؟ غادي نقول لك الفرق فاش. اول حاجه في البرودوي، شوف انت اش خدام هو فاش خدام. بلاص شباب واحد النصيحه هي ما تعاندش مع الواحد، فهمتيني؟ يعني ماشي الواحد 250 دولار هذاك خصك تشوفوا امتى بدا، كيفاش بدا، كيفاش كيفتح الاكونت ديالو، فهمتيني؟ لان بزاف ديال الدراري كيقارن راسو. مثلا صح هو كيجيب 250 دولار هذاك كيفاش جابها، وكيبقى حاضي كيجي يطبق بحاله وما كيجيبش بحاله. فدائما شباب حاول دير واحد الحاجه اللي خاصه بيك انت. يعني انت ديجيتال كيف قلت لك دير فوكس على ديجيتال.
اليوم ان شاء الله $100 غدا $150. خاصني نعرف السبب اللي كيجيب لي سسباند الاكونت ديالي. راك قلت لكم شباب الاسباب، واللي هو ما تشيكيش الاكونت ديالك. يعني مثلا انا كريت الاكونت ديالي دابا ما ندخلش لي شباب، يعني هذا هو اللين ديال الاكونت ديالي ebay.com/user/اليوزر نيم ديال الاكونت ديالي. ندير لها سيدي كابي نخليه مع لي زينفو ديال الاكونت. يعني مثال هنا غنخلي النيم البرنيم لي زينفو ديال الاكونت ديالي مزيان. ولكن الا بغيت نتشيكيه حتى يطلعوا الاكتيف ليستين، على الاقل يطلع وانا اكتيف ليستين، وديك الساعه نقدر نتشيكي بالاي بي ديالي مزيان. ولكن الدراري ما طيحوش في واحد الغلط، هو ناخذ انا الليه باقي ما طلعش البرودوي ونبقى نتشيكي فيه. لا، وكاين واحد السولوشن هو تاخذ التايتل ديال البرودوي ديالك، غير هو ما تكتبوش كامل في السيرش. يعني ملي تمشي انت لايباي.com، انا غادي نوريكم شباب، يعني ملي تدخل انت لايباي.com غتجي سيرش، ولكن ما تكتبش التايتل كامل. مثال انا مدير باغ، يعني هذا هو التايتل ديالي، نقص شي حاجه بطبيعه الحال وراه غيطلع لي البرودوي نورمال مزيان. اما بالنسبه للين ديال الاكونت، يعني كتصيب هنا /user/ ماشي دا سلاش، وكتصيب اليوزر نيم بطبيعه الحال شباب. ما ديرش لي كابي وتدخل قبل ما يتانديكس البرودوي ديالك مزيان. هادو بعض النصائح. اما شباب الا بغيت نسكيلي في البيزنس ديالي، ضروري كيف قلت لكم نتوما ضروري خصك تدير فوكس على واحد الحاجه. يعني انا باغي نخدم هذه، ضروري خصني ندير فوكس عليها. شوف دراري، واحد النصيحه من عندنا اولا من عندي، واللي هي التكرار شباب كيعطي النتيجه. التكرار يعني كتكرر في لاميطود وتبقى تعاود بزاف ديال الدراري كيعياو، يعني كيكري الاكونت الاول اولا الثاني تو اكونت في النهار وكيقول لك بارك عليا، كيتانديكسو البرودويات كيليستا كيجيب $100 هو بارك عليه. لا شباب، كنكري انا جوج، نكري 8 9 في النهار. ضروري شباب التكرار كتولف على داك الشيء، فهمتيني؟ ضروري ثم ضروري خصك تكرر العمليه اللي كديرها يوميا، فهمتيني؟ يعني انا كنفيق مع 8 ديما خاصني نبقى نفيق مع 8 ونفتح لي زاكونت ديالي. نصيحه اخرى شباب، واللي هي دائما لي زاكونت ايباي باي بال اي اكونت اي بلاتفورم بغيت نفتح دائما نفتح بالصباح. علاش؟ لان حنا شباب كنخدموا بفي اي بي، اولا الدراري اللي كيخدموا ب 911 راه تخدم، ولكن لي زاي بي غالبا بالعشيه اول حاجه كيكونوا ثقال بزاف، ثاني حاجه لي زاي بي كيتعاودوا، خصوصا 911 الفي اي بي تقدر تطيح في شي اي بي. يعني شباب راه ماشي نتشيك انا الاي بي ديالي في واتليكس وهو يطلع لي كلين صافي نخدم به، لا، راه داك الاي بي انا باش عرفتو ما عاودش. يعني دائما شباب خدم بالفي اي بي ولا باي بروكسي انت كتخدم به، خدم الصباح فهمتيني. وكيف قلت لكم التكرار راه كيعطي النتيجه، ما يمكنش انت غتبقى تكرر في العمليه دائما وما غاديش دير الدولار. حاجه اخرى الاخوان بالنسبه للباي بال دائما كنكري في نافيغاتور بريفي، وكيف قلت لكم دائما يستحسن الباي تكري في يوزر جديد. يعني تكري واحد نيو يوزر في البيسي ديالك. انا غادي نوريك الدراري اللي ما كيعرفوش يكريو نيو يوزر، دائما يستحسن دائما تكري الباي بال ديالك في نيو يوزر. غتجي فقط تكتب سيتينغ مزيان الاخوان، وغتجي الاكونت، غتجي اد someone else to this PC. هنا غتقدر تاجوتي اليوزر ديالك نورمال مزيان. دائما الباي بال يستحسن تكري في نيو يوزر، تخدم بزاف ديال لي باي بال، تدخل الصوت ديالك ودير الويدراو. احسن طريقه باش دير الويدراو شباب، ما نكذبش عليكم شي واحد اخر، احسن طريقه دائما يستحسن بها هي ترانسفير وايز. عندك واحد الباي بال بيرسونيل ديالك بليزينفو ديالك بطبيعه الحال، صيفط ليه ودير الويدراو. جاك الليميت راه غتصيفط ليه لاكارت اي دي ديالك كامل، فهمتيني؟ يستحسن دائما شوف شباب تخدم ليغال باش تبقى مرتاح، فهمتي؟ تبقى مرتاح. ديجيتال تقدر تصيفط حتى هو، يعني ما فهمتيني. انا كندوي على الدراري ديال البلاك، بعدو الدراري من داك الشيء بمره ما تخدمش بلاك، عمرك غادي تسكيلي في البيزنس ديالك. راه واخا تكون تجيب حتى 3 في النهار، ولكن ما غاديش تسكيلي. واحد شويه ها انت دابا ها هو جا الماناجد بيمنت، اشنو غادي دير؟ تقول لي غادي نخرج فلوسي، غادي نخدم بنولد وي، من بعد راه غادا وكتشدد ايباي شباب. يعني الواحد دائما خاصو يفكر لقدام، تخدم ليغال، تخدم مرتاح، وراه تخدم بخير مزيان. فشباب كنظن هذا ما كان بالنسبه لهاو سكيل يور بيزنس. ضروري خصك تطبق لي ميثود، دير فوكس على حاجه وحده، لي باي بال في نافيغاتور بريفي في نيو يوزر، تخدم وانت مرتاح. يعني هذا المجال ما حدك انت داخل ليه الا وباغي دير منه نتائج، ما يمكنش غير تدخل توصل في وسط الطريق وتحبس. فما حدك انت داخل الايباي الا وباغي دير سام ريزولتس، فهمتيني؟ سواء بلي فورماسيون او لا راسك. ضروري شباب ما يمكنش انا غادي نجي لوسط الطريق ونحبس، لا، دائما ايباي غادي يبقى مدى الحياه شباب. شوف والله الا الدراري كنشوف سام فوتوز في لي جروب فيسبوك كيقول لك ماناجد بيمنتس غادي تحيد، ما عرفتش صاحبي شي حاجه ما ذكرهاش ايباي كيذكرها هو باغي يصنعها.
راه ما يمكنش يا شباب، ما يمكنش، مستحيل. دابا هذا واحد الابديت اللي سير عليه، شوف شحال من شهر، شوف شحال من سنه اللي غادي يبقى، عاد زيد عاد غادا تبدل. فدائما شباب، دائما نفكر انا دابا شنو غادي ندير دابا، ما يمكنش انا غادي نفكر القدام. واخويا صافي الابديت جا، لا سيدي نتسنى تيجي الابديت، لا نخدم. علاش نخدم مازال دابا كاين الباي بال، خدم واحد 6 شهور 7 شهور ندير الدولار. ديك الساعه ماناجد بيمنتس ما كاينش مشكل، نكري لي زاكونت، نتقبل لي زاكونت ترانسفير وايز ريفوليت، يعني عندي فلوس. اما لو بقيت انا نتسنى في الابديت تجي زيد، انا كنتسنى في الابديت تجي الابديت، انا ما درت لا ريزولس بالباي بال، وبقى بارك هز يدي الفون، ونمشي عاوتاني للمجال اخر نبقى نتسنى عاوتاني. لا شباب، دائما الواحد كيف قلت لك يدير فوكس، يخدم باللي عنده دابا، يخدم يدير الدولار، وديك الساعه كيتحلوا بزاف ديال المجالات. فكنظن هذا ما كان في فول فورميشن شباب. دائما شباب كيف قلت لكم فوكس على وان ثينغ، وهذا ما كان شباب. ويش ذا بيست فور اول، اللهم يسر للجميع. اللي عنده اي تساؤل سواء دابا مورا لا فورماسيون، مرحبا عند الادمينز. وهذا ما كان، اللهم يسر.